بلغوا الوحدة العسكرية انه اليوم الامر راح يجي، فاكو جنود مزورين، اكو اعمار، اكو كذا. قالوا الكل تقول من يسال الامر قول له ايش قد عمرك؟ عمري 18. ايش قد خدمتك؟ سنتين. على يا جهة ترمي؟ اليسرى لو اليمنى؟ تقول له ارمي على الصفحتين. okay، 18 عمرك، سنتين خدمتك، ترمي على الصفحتين. الامر اجى الاذكى واحد بالوحدة. والعكس ولا هو القديم. الصحيح. إيه. هذا واقف استعداد وخايف خطيه، متعين ب10 اوراق. قوة لامهن. قوة لامهن. لا ثلاجة بالبيت، لا. قال شو اسمك؟ قال ما قالوا لي، ما مبلغ. هو متبلغ 18 وسنتين خدمته ويرمي على الصفحتين. قال له okay عافيه، ما قالوا لك. ايش قد خدم؟ ايش قد عمرك؟ قال عمري سيدي سنتين. قال سنتين؟ قال ايش قد خدمتك؟ قال سيدي 18. الصفنة الأصلية. قال انت اثول ولا مطي؟ قال سيدي على الصفحتين.